وأنا تحضر هذا كاين وحده جوج هذا ولا طول؟ جوج هذا ولا ضروري. وهاد كاين وحدين مخنوقين ما كاين. السلام عليكم. حنا التلاميذ ديال الاقسام التحضيريه تنعانيو من مجموعة من المشاكل. من هاد المشاكل عندنا تسرب مياه الامطار، تتسرب من الزجاج، فالزجاج تعمل بحال غير متواجدة، كتخلي المياه تسرب ديما. حنا ملي كنا نعسو بالليل ديما خصنا ضروري نكحزو الناموسيات، ضروري خصنا نكحزو، تنحيدو ديما الصبابط من التحت، الباليزات كاملين كنحيدوهم من التحت، كاع الحوايج اللي عندك شوبات تيفزكو كلشي، كاع ال matériel الغالي كيفزك، بيسيات، كشوبه، النوامس، كل مرة خصنا نبدلوهم، خصنا نشمشوهم. دابا كل مرة فين كتصب داك الشتا كامل اللي كتضرب في الشرجم كتجي لهنايا. وعاوتاني واحد المشكل عاوتاني ديال المراحل والو ما كانش. كاين مرحل واحد اللي مزيان في شي 4 لا في étage واحد كاين مرحل واحد، وكل étage راه فيه تقريبا الثلث ديال الناس اللي كاينين. كاين مشاكل بزاف. بالاضافة الى هذه المشاكل كاين مشكل ديال الامن، كاين مشكل ديال الامن ناتج عن تواجد السور. تقريبا كاين سياج شبه السور وصافي، كيسمح اي واحد مار بالشارع يمكن ليه يولج الداخل ديال. بالنسبة للمظاهر راه خداع، راكم عارفين، راه كتشوفهم برا كتقول هذه راه يكون الناس عايشين تما في oui ما تصلحش توصل. كيقول لك 7 المليار ديال السنتيم من اجل الاصلاح هذا يتصلح، تبنى ما دام تبناش خرج في ال plan انه خصو يتبنى جديد، صبغوه داروا له روبينيات جداد وعطاوهم لينا. يعني ما اصلا ملي جا داك موديل كادير ما عرفتش شي واحد جانا كان كيدير contrôle، قلنا له دخلناش عندنا الشتا بيوت كاملين، قلنا الشتا راه ملك الله ما عندكم. داز عندنا قال لك انت الشتا حتى في دارو كطيح، الشتا وجا في دارو اللي جا عندنا قال له طلع معنا. اي مسؤول تحاول تهضر معاه في المشاكل ديالك غادي يحاول يباناليزي الهضرة ديالك ويستفزك. حنا الناس باش كنا كنخافوا ان ذاك المسؤول اللي هضرنا معاه وخفنا، بغينا نوجدوا مسؤولين، جوج مسؤولين منا les représentants ديالنا، الممثلين ديالنا، يحاولوا يهضروا معاهم واخا يستفزوهم ما يحاولوش يردوا لهم ذاك، oui يهضروا معاهم بحسن النية، باش لحقاش الا قالوا لهم شي حاجة ماشي هي هذيك كينسبوها لينا كاملين ونصدقوها، فهمتي؟ هذا ما كان. مع داخلين مع 7 ما كنعسوش كاع. مازال عندنا مشكل الامن، عندنا مشكل الامن. خدمت ما بعد كيتبنى باب، ثلاث سيمانات وما بدا باب البناية. شفتو كيف يعني هذا الشيء اللي جات دخلت على الدراري normalement، شفتو قال لهم ما خصهمش يدخلوا الدراري، خصنا نجربوا هذا الشيء باش نعرفوا النواقص. جات الوزارة مع دابا حنا في ال CPR التعليم ناضوا داروا مظاهرات حلوا لهم المشكل على من حقهم. دابا حلوا المشكل وحنا بقينا في المشكل. جا دخل قبل ما يخرج، يعني مازال قيد. حنا الطلبة ديال ثانوية مولاي الحسن للاقسام التحضيريه للمدارس العليا، تفاجأنا من خلال الالتحاق ديالنا بهذا المركز اللي يفترض انه يكون جديد خلال منذ اسبوعين، انه كيعرف مجموعة من الاختلالات خصوصا على المستوى البنية التحتية ديال الجناح الداخلي اللي هو في حاله كارثية، وهذا كيتجلى في الحالة اللي التسرب ديال الامطار، خصوصا مع الامطار الاخيرة اللي عرفتها المدينة. كما كنشوفوا ان ايضا ان العمل لا زالت مستمرة في المرافق ديال الاناث، هذا كينتهك الحرمة ديال المراكز ديال الاناث. كنشوفوا تما كاين البناية وفي نفس الوقت كاين تما الاناث. المشكل ديال الامن، هو مشكل خطير في هذه المؤسسة، لاننا تقريبا عشنا ثلاثة ديال الليالي اللي كانت السوداء بمعنى الكلمة. كانوا اقتحامات من طرف عناصر مجهولة بالسلاح الابيض، وكانوا مشاو اعتدوا على كانوا كانت عندهم نيه انهم يعتديوا على الطالبات في المراقد ديالهم، خصوصا ان هذه المراقد ماشي محمية و les portes ديال secours دغيا تفتحوا. حنايا الطلبة ملي كنبقاو نسمعوا الغوت البنات شي كيبقى يتسيب الشارجه باش نشوفوا شنو وقع. وقعوا جوج ديال الاصابات ديال جوج ديال الطلبة مشاو للطبيب ديال محمد الخامس. ايوا هادشي كامل كيتقابل بواحد التجاهل من طرف اكاديمية طنجه تطوان. تلاقينا بالسيد مدير الاكاديمية، قلنا له علاش وكذا، كيقول لنا هادشي ملك الله. انت دراري ساكنين هنا هادشي والو. هادو راه دراري ساكنين هنايا، ها انت دراري راهم ساكنين. دراري ساكنين. عايزين انا. signature حاول تعيشونا في الواقع. حنا اصلا كاين واحد الباب هنايا ما فيهاش اصلا الضوء. كينقزوا من هاد الحدايد دائما كنشوفوا جوج غرباء، دائما ضروري جوج ثلاثة الغرباء، كنعرفوا شنو اللي كيجيو. الباب اللي غتبقى ساهل. عرفناكم.